الشخر ماشي غير واحد الصوت عادي، راه كل واحد كيفاش الشخر ديالو عامل، وكل واحد القوه ديال الشخر ديالو، وكل واحد واما غادي يبدا يشخر ساعه ساعتين وبفخطه، ولا غادي يشخر نقولوا في المثل كل نهار كل نهار كل نهار. واحد اخر غادي يكون الشخر ديالو عنده علاقه بالكيفيه ديال النعاس ديالو، واحد اخر المهم كل دونك ماشي محدود. غادي نقولوا نشخصوها زعما هذا المرض هو اللي تيتسبب لنا في الشخر، ولكن لا، ملي تنشوفوا شي واحد تيشخر خصنا نشخصوا داك الشخر منين جاي، واش زعما عنده واحد التاثير على الصحه ديال الانسان، واش غير هو صداع تيجعجع دوك الناس اللي ناعسين حداه. هنايا فريمون خصنا نشخصوا خاص تشخيص دقيق. شنو هي الاسباب العضويه اللي ممكن تعطينا الشخير؟ واش مثلا النزله ديال البرد، واش الناس اللي عندهم الضيقه، واش الناس مثلا اللي عندهم امراض القلب والشرايين، او الناس اللي عندهم داء السكري، او ما عنده تمرض، غير مساله وراثيه كتلقى كلشي في العائله كيشخر. الوغ كاين هادشي اللي قلتي كاين حيت دابا الا جيتي عندنا دويتي على لي ستاتيستيك في الاول، راه تقريبا ملي تشوف من 25 عام للفوق عند الرجال، راه تقريبا راجل 50% 50% ديال الرجال راهم دوك غادي يشخروا. مني تزيد شويه وعند العيالات من 50 عام الفوق، راه تقريبا حتى هما راه 50% ديال العيالات غادي يشخروا. دونك والاسباب متعدده، ماشي غير كاين نقول لك سبب واحد، يمكن يكون وراثي. علاش؟ حيت الفك ديال الوجه تيضيق لنا داك الجعبه ديال التنفس. يمكن يكون العيا، شي واحد قيل زعما داكشي تينعس تيشخر. يمكن يكون المسده بحال اللي تتقول، ولا لا بوزيسيون. كاين الناس اللي الوضعيه ديال النوم تينعسوا بحال اللي تيقولوا على قفاهم ولا على قفاهم، ولا هذيك لا لونغ ديالنا، اللسان ديالنا تيطيح تيرجع اللور وتيغلق لنا عاوتاني داك الجعبه ديال التنفس. دائما نفس الشكل، خص الجعبه ديالنا في التنفس تكون دائما محلوله مزيان باش ما تيوقعش داك الشخر. الاسباب اخرين هما مثلا يمكن بنادم يكون في واحد الحاله ديال الغلظ، وهذاك الغلظ تيشد لنا الجعابي بيان سور، باسكو الا كانت الشحمه في الداس راه تكون حتى في القرجوطه، حتى في القرجوطه، حتى في الحلق، حتى في تتكون لا غريس، تتكون في اي بلاصه ديك الساعه تتكون محطوطه، دونك تيشدنا وتيقفل لنا عاوتاني داك الجعبه ديال التنفس. الوغ يمكن يكون امراض، زعما كاين بزاف ديال الامراض مثلا بحال تبين بين انه الناس اللي تيعانيو بمرض السكر، ولا تيعانيو بارتفاع الضغط الدموي، ولا شي حاجه تيشخروا اكثر من هذوك اللي ما فيهمش هذاك المرض هذاك. تبين بين انه الناس اللي تيشربوا الادويه ديال الاكتئاب وديال اي دواء اللي تيمشي للجهاز العصبي، حتى هو تيتسبب في الشخير. تبين بين انه الناس اللي تيكميو بزاف، تيدخنوا بزاف، حتى هو تيتسبب لهم في الشخير. الناس اللي تيشربوا الكحول حتى هما تيتسبب لهم الشخير. دونك هادو مسائل اللي خصنا نبحثوا عليها ونعرفوها، باسكو ولو لقاو السبب ديال داك العويجيه ديال الجعبه ديال التنفس، خصنا نشوفوا واش ما كاينش شي حاجه واحده اخرى اللي تعاون داك الشخر وتتخليه يجي كل نهار كل نهار كل نهار. باسكو الواحد الا شخر نوبه في السيمانه، ولا جوج نوبات في السيمانه، ولا ماشي مشكل. ماشي واحد اللي تيشخر كل نهار، هنا خصنا نشوفوا شنو هو زعما حقيقه. طيب غادي نتكلموا على العلاج ديالو. ملي كيجي التشخيص كتجي الانواع ديال العلاج دكتوره. غير كان قبل بغيت نتوقفوا عند الاطفال. تكلمنا عن الكبار والاسباب اللي كتعطيهم يعني الشخير. واش الشخير ديال الصغار، الاطفال الصغار بحال الكبار، او لا كاين اختلاف دكتوره؟ كاين اختلاف كثير في عند الاطفال. علاش؟ باسكو شنو قلنا الا كانت الجعبه ضيقه ديال التنفس غادي نعاود نرجعوا لها. عند الاطفال في الاغلبيه ديال الاحيان اللي تيضيق داك الجعبه هما ملي تيكونوا الجلود في الانف، ولا تتكون اللوزات الحلقه منفوخين بزاف. تما التنفس ما تيدوش مزيان، الطفل تيبدا يشخر.
الفرق اللي بينه وبين البنادم الكبير سكو الطفل، حنا البنادم الكبير الى شخر يمكن يكون ماشي تاثير بزاف على الصحه، غادي يكون تاثير على الناس اللي حداه، ولكن ماشي ولا بدا على الصحه. ولكن الطفل خير تيبدا يشخر تيوقع تاثير على الصحه. بمعنى بحالاش كيفاش تاثر الصحه ديالو؟ الطفل اللي تيكون تيشخر هو مثلا ما تيتنفسش مزيان، ملي تيكون ناعس ما تيوصلوش الاكسجين مزيان للدماغ ديالو والذات ديالو. نعم. ما تي دونك الا ما وصلوش الاكسجين معناتو راه هذاك النعاس ديالو غادي يكون مقطع، ما غاديش يرتاح فيه، ما غاديش يلقى الطاقه لغدا باش يعاود يبدا يركز في القسم، باش يكون زعما في لابرونتيساج في لا ميموار وداك الشيء. يعني الذاكره ديالو في التعلم هذا الشيء غيأثر عليه. هذه من جهه. من جهه واحده اخرى خصنا نعرفوا بانه الهرمونات ديال النمو راه تينتجوا بالليل. كان هذا الطفل هذا تيشخر ونعاسو مقطع وما تيتنفسش مزيان وما تيوصلوش الاكسجين وما تيدخلش لذاك النوم العميق باش يبداو داك الهرمونات ينتجوا، دونك ولا بد غادي وقع التاثير عليه. دونك غادي ينقص الانتاج ديالو في النمو ديالو، لا في ذاته ولا في عقله ولا حتى في لا كرواسونس ديال يعني النمو ديال الوجه حتى هو تيتاثر، كيبان فيه، حتى هو تيبان فيه. كاين اطفال تيدخلوا لعندنا دابا بحال دابا لا كونسلطاسيون تنشوفوهم تنعرفوهم هادو تيشخروا ما تينعسوش مزيان، باينه في الملامح ديالو، باينه في هذوك لي سيرن اللي تيكونوا كحل تحت من عينيه، باين في الوجه ديالو اللي تيكون طويل باسكو ما باين ملي تنحلوا فمو تلقاو الها ديالو غارقه ماشي عاديه. دونك كاينين تتبان تو سويت بان انه هذاك الطفل هذاك راه عنده صعوبه في التنفس ملي تيكون ناعس. عند الاطفال صعيبه بزاف اكثر من عند بنادم الكبير. يعني طفل كيشخر بوتيره متكرره خاصو ضروري يمشي عند الطبيب. هادي زعما انا تنقول سي اون اورجونس مستعجله، حاله مستعجله زعما. نعم. من غير باردون اسمح لي، من غير الا كان شي شخر مثلا ضربوا البرد ولا عنده واحد النوع ديال الحساسيه من فاتو مخنوقين في واحد لا بيريود، بون كنرجع على الحالات ديال النزله. فوالا اكزاكتومون ديال النزله ديال هذه شي حاجه في نيفو ولا هذه. اما الطفل اللي تيشخر واحد المده طويله كان برد كان صيف اكسيتيرا خص تو سويت الواحد يشوف. بعد النوبات هذا الشخر هذا يمكن له يتطور التوقف ديال التنفس، تنسميوه لي زابني دو سوماي. الا كان الانسان تيتوقف التنفس ديالو ما تيوصلوش الاكسجين مزيان للراس، تيولي يتشكى بداك الحرق في راسه. الانسان تيكون تيشخر، تيبقى تيشخر بداك الشخر غادي هو تيزيد حتى واحد الساعه تيوقف الانسان باسكو داك الجعبه ديال التنفس ديالو كلها تشدت تقفلت. وشحال كيقدر يوقف التنفس وحنا ناعسين؟ الوغ هو ما تيفوتش 10 ديال الدقائق. ما تيفوتش. علاش؟ باسكو داك الساعات الدماغ ديالنا تيفيقنا واخا حنا ناعسين ما رادينش البال، تيفيقنا بحيث ما تيبقاش يوصل له الاكسجين وتيقول لذاتنا نوض باش تنفس، راه تقطعت فيك النفس، تقطع الاكسجين على الدماغ. وهذه الحاله هذه هي اللي تجعل انه الامراض، اسباب ديال الامراض كلها اللي ترتبط مع تقطع ديال التنفس، ستادير رفع ديال الضغط الدموي، طونسون كيطلع، تيمكن السكر يبان، تيمكن اكتئاب يبان، تيمكن يبان بزاف ديال الامراض اللي عندهم علاقه مع الاكسجين اللي ما تتوصلش للذات وما تتوصلش اللي هو جاي من شخير اللي كيعطي اضطراب في النوم. قبل ما نهضروا على العلاج، نعم، ما لحقناش باش نهضروا على شنو هما الاعراض، كيفاش تيتبين انه هو الشخير هذا مرضي ولا غير الشخير زعما ما غادي نقولش عادي ولكن المهم غير مرضي، باش نفرقوا ما بيناتهم بجوج. غتسولني غتقول لي فوقاش دكتور قادر هذا الشخير هذا تنقولوا هذا مرض وغادي ياثر لنا على الصحه ديالنا. غادي نقول لك الا كان الانسان مثلا تينوض في الصباح وينوض براسو تيضرو، الا ناض في الصباح تيقول لك انا راه ما ناعسش، هو راه ناعس 8 و 9 السوايع، ما حسش براسو ناعس، ما حسش براسو ناعس. الى خلال النهار تتلقاه ساهي ما تيركزش، الذاكره ديالو ما بقاش هي. الا لقيتيه مثلا تيكون مثلا تيتحدث مع شي حد هو تيغمض بعينيه، تجي داك الخفوه ديال النعس على وسط النهار على اي سبب كان، تتلقى ديك الساعه تيبدا يغمض عينو باغي غير ينعس.
هادشي خلال النهار. الو هاد الناس هادو كنا درنا واحد الابحاث تبين بان انه حتى داك لي زاكسيدون ديال لا روت، يعني حوادث السير عندهم علاقه مع هاد الشخير هذا ومع هاد التقطاع ديال التنفس. اذا ما كينعش مزيان بالليل، ما تينعش مزيان بالليل، قلت لك ما غاديش يركز، قلت لك غادي يبقى يجيه النعاس. هاد الناس هادو الدراسه بينت بان انه تقريبا لي زاكسيدون عندهم علاقه اكثر من نص فيهم مع النوم. دونك شي واحد بحال دابا مثلا عندهم في بلدان واحده اخرين، كان كندا ولا كان في اوروبا ولا شي حاجه، الا شي واحد دار ان اكسيدون، دار حوادث، زعما شي حادثه ولو حادثه بسيطه، غادي يقولوا له الله يخليك جيب لي التخطيط ديال النوم ديالك، جيب لي ليكزامان ديال الشوف باش نتاكد بانه تشوف مزيان، وجيب لي لا غليسيمي ديالك من انه ما فيكش مرض السكر ولا فيكش بارتيكوليرمون. دونك منهم التخطيط ديال النوم، باسكو تيقول الا هاد السيد هذا ما كانش ناعس مزيان ولا الشخر ديالو كان مأثر عليه غادي يعطينا هذا السير. طيب العلاج دكتوره ما بقاش الوقت بزاف. الوغ العلاج على حسب شنو اول حاجه غنبداو بالتخطيط. لا بيان سور تنبداو بالتخطيط، الا بانوا لنا هاد الاعراض اللي ذكرناهم دابا. كيفاش كيدوز هاد التخطيط؟ واش خصو ينعس 8 ديال السوايع باش يدوز بالليل والماكينه تتسجل، تيكونوا داي زيليكترود في الراس. اذا خصو يكون عند الطبيب باش نديروا هاد التخطيط. دابا كاين بزاف ديال لي بريستاتير اللي تيمكن لهم يتحولوا لعند الانسان في دارو. المهم خصها تكون بآلات طبيه. لا آلات تيكونوا آلات مختصين بهذا الشيء ديال التخطيط ديال النوم. تيخص الطبيب يطالع ويقرا داك التخطيط ديال النوم باش يشخص واش الشخير إلي كومبليكي ولا ماشي كومبليكي، واش كاين قطع التنفس، واذا كان شحال في الساعه. مهم بزاف ماشي الواحد يتقطع التنفس ديالو 5 ذنوبات في الساعه، بحال الا تجي كل 15 دقيقه، بحال الا كان كل دقيقه تيتقطع له النفس ديالو، ماشي بحال. دونك على حسب شنو هو النوع ديال المرض، شنو اللي تسبب له في الشخير، شحال عنده ديال التقطع ديال التنفس في الساعه ديال النعاس. هادو كلهم غادي يمكننا واما نقولوا له يدير عمليه، واما نقولوا له يدير واحد لورتيز دافونسيمون ديبولار، سيتادير واحد بحال شي اباري تيديرها ما بين في سنانو باش يبعد الفك تحتاني ويحل الجعبه ديال التنفس، واما تنقولوا له باش يدير واحد لاباري اللي هو اللي تيدفع له النفس ريح باش يتنفس وباش يكون زعما باش يدوز له الاكسجين مزيان في الدم. وهاد مثلا الا دار هاد الاله هادي ولا دار توسيع مثلا ديال الفك، واش غير في الوقيته ديال النوم او لا مرحله ديال العلاج وكدوز؟ لا وقيته ديال النوم خصنا نعرفوا بان انه اذا كتبقى دائما معاه. وي الا بان هذا المرض هذا بحال الا بان مرض السكر ولا بان الطونسيون بحال الا كان هذا الشخير يعني المرضي الحاله ديالو صعيبه شويه. راه بحال الا بان الطونسيون ما غاديش نقول لك انا غادي نعطيك الدواء على شهرين وسير الله يهنيك، راه دابا ملي تيرجع الطونسيون عاديه صافي قطع الدواء، ما يمكنش. المرض مزمن. والعمليه على اي يعني باختصار ولا عجاله باش نقول لك الطفل دغيا راه تتحيد له الحلق، من تتحيد له الجلود صافي لا غدا ليه تيصبح تينعس عادي. بنادم الكبير على حسب، حنا قلنا الجعبه ديال التنفس تتبدا من الانف الى عنده شي مشكل عواجيه في النيف، الى عنده هذوك لي كوردي منفوخين. بالنسبه للحلق اذا كان لها غليظ بزاف، الحلق مغلط بزاف، اي حاله لقيناها وشخصناها تيمكننا نديروا لها العمليه. حنا المهم بالنسبه لنا خصنا نسرحوا داك الجعبه ديال التنفس، نسرحوها، واذا ما لقينا حتى شي حل ديال العمليه باش نسرحوها تنصيفطوا واحد الهواء دو اون بريسيون دير اللي تتحل هي داك التنفس، بحال الا تنفخوا في الصدر باش هي بواحد لاباري اللي تتجعل بان انه داك الجعبه تتحل وتوصل الهواء والاكسجين للشخير. كلموا على الشخير عند المراه، شنو هي الاسباب اللي ممكن تعطيه المراه الحامل؟ واش عرضه للشخير اكثر؟ التغييرات الهرمونيه تؤثر على الشخير عند المراه؟ اولا التغييرات الهرمونيه، التنفس ديال النفا ما تيبقاش طبيعي، التنفس في النف ديالها ما تيبقاش طبيعي، ما تيبقاش هو بعد نوبات تزيد في الوزن، وهذاك الوزن الا زادت مثلا غير 4 5 6 ديال الكيلو تيمكن لها تيأثر لها على الجعبه ديال التنفس ديالها.
دونك في بالاخص ملي تتكون ناعسه هذاك التربيه تبرك لها على داك لو ديافراغم سيتادير لو موسكل اللي تعاونها على التنفس. اي دونك ولا بدات تلقى صعوبه باش تتنفس ملي تكون على ناعسه على في الحمل ديالها. اذا هذه ماشي حاله مرضيه فتره وغادي تدوز، ما كتحتاج تدخل طبي يا دكتوره؟ لا نو ما تحتاجش، من غير الا كان بنادم تيعاني بشي شخير كثير بزاف ولا تيعاني مثلا بشي تاثير تيفيق براسو براسو تيحرقو ولا تيفيق حس براسو بحال الا ما نعسش داك الليله زعما الا كان هذا الشيء كثير كيأثر على الصحه. المراه في الفتره ديال الحيض ديالها ايضا كاين اضطرابات هرمونيه كتكون في هذيك الفتره، او المراه ملي كتنقطع عليها يعني دم الحيض او العاده الشهريه، واش حتى هاد جوج المراحل ممكن يعطيونا الشخير؟ الوغ لا، ملي تكون فيها العاده الشهريه ما عندها حتى شي علاقه. مي باغ كونطخ ملي تتوصل لا مينوبوز هي ملي تتقطع عليها العاده الشهريه، الوغ هنا تتبان وبزاف ديال العيالات تيوليو يشخروا من بعد هذا سميتو، حيت كانوا داك الهرمونات اللي كانوا في ذاتهم كانوا تيحميوهم ما تيبقاوش. وثانيه الاغلبيه منهم تياخذوا الوزن، هذاك الوزن هو اللي تيسبب في داك الشخير. والثالثه سكو ما تيبقاوش تيتحركوا بحال اللي كانوا ملي تيكونوا صغار وداك الشيء، بحال اللي تيدخل شويه د العكاز شويه د لا سيدونتاريتي، دونك ما تيبقاوش اكتيف بحال كيبقاش داك النشاط والحيويه. فهاد الشيء تا هو يقدر يعطيهم لهم داك لي غراس ويحرقوا باش يبقاو شادين في الصحه ديالهم. فكنخزنوا الشحمه عندنا. وقلتي في البدايه بانه ممكن الشحمه تكون عندنا حتى مثلا في القرجوطه ولا في هاد الشعابي كاملين اللي تكلمنا عليهم، غادي تخلي دوك الجعيبات كيضيقوا فالاكسجين ما كيدوش. واش الشخير ممكن يكون سبب في السكته القلبيه دكتوره؟ الوغ تيتسبب في السكته القلبيه، تيتسبب في لي زاكسيدون فاسكولير سيريبرو، يعني ديال الدماغ يعني تكون سكته دماغيه. تيتسبب بزاف ديال الحوادث هكا ديال اللي تيمكن يوقعوا واللي تيوقعوا حقا في وسط الليل. الوغ تيمكن لهم يتسببوا بحال اللي قلنا في ارتفاع ضغط دموي اللي ما عندوش الحل بالادويه. الطبيب تيعطي الدواء الاول والو تيبقى داك ما تيبغيش تهبط لا طونسيون، الدواء الثاني ما تبغيش لا طونسيون تهبط، الدواء الثالث طونسيون والو ما تبغيش تهبط. ملي تيديروا تخطيط النوم تيلقاو بين انه هذاك الشغير تيبدا بنادم عنده فيه داك انقطاع التنفس اللي قلنا شنو قلنا الاكسجين ما تيوصلش للذات. دونك تيبقى هو النوم ديالنا هو راحه، هو النوم ديالنا في الحقيقه ملي تنبغيو ندخلوا لذاك النوم العميق الذات ديالنا كلها تترتاح، القلب ديالنا تيرتاح، الدماغ ديالنا تيرتاح. الا كان الانسان ما تيوصلوش الاكسجين والدماغ ديالنا تيفيقنا تيقولنا فيق راه الاكسجين ما واصلكش. وملي تنديروا التخطيط ديال النوم تنلقاو بين انه كاينين الناس اللي دماغهم تيفيق حتى 40 50 نوبه في الساعه بسبب الشخير. تصور ستادير تتنعس دقيقه المكان ودماغك تيفيق، الا فاق تيفيق ذاتك كلها. دونك ما تتوصلش داك الحاله ديال الراحه اللي الذات تاخذ اللي محتاجه بها في النوم باش تعاود تقاوم من غدا. اذا الشخير ما كيعنيش اننا غرقانين في النعاس، الشخير كيعني باننا راه ما ناعسينش. الشخير ما نعسيش ملي تيكون يعني بهذا الحده ستادير تيكون داك تيتقطع النفس تيتقطع. نعم. تما وي ما كاينش النوم، دماغنا ما ناعش، ذاتنا ما نعساش ودماغنا ما ناعسينش.